वो तशरीफ़ लाएँ और तिलावत कलामुल्लाह फरमाएँ। क़ारी मोहम्मद अब्दुल्ला सिद्दीक़ी साहब। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वक़ाल रब्बुकुम उदऊनी अस्तजिब लकुम। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। इन्नल्लज़ीना यस्तकबिरूना अन इबादती इन्नल्लज़ीना यस्तकबिरूना अन इबादती सयदखुलून जहन्नम दाखिरीन। माशाअल्लाह। अल्लाहुल्लज़ी जअल लकुमुल लैला लितस्कुनू फीही वन्नहार मुबसिरा। इन्नल्लाह लज़ू फ़ज़लिन अलन्नासि वलाकिन्न अक्सरन्नासि ला यशकुरून। माशाअल्लाह। ذلكم ربكم خالق كل شيء لا إله إلا هو فأنى تؤفكون. ما شاء الله. ذلكم الله ربكم خالق كل شيء لا إله إلا هو فأنى تؤفكون. ما شاء الله ما شاء الله. ذلكم الله ربكم خالق كل شيء لا إله إلا هو فأنى تؤفكون. كذلك يؤفك الذين كانوا بآيات الله
يجحدون الله الذي جعل لكم الأرض قرارا ما شاء الله والسماء بناء وصوركم فأحسن صوركم ورزقكم من الطيبات الله الذي جعل لكم الأرض قرارا والسماء بناء وصوركم فأحسن صوركم ورزقكم من الطيبات ذلكم الله ربكم فتبارك الله رب العالمين ما شاء الله الله الذي جعل لكم الأرض قرارا والسماء بناء وصوركم فأحسن صوركم ورزقكم من الطيبات ذلكم الله ربكم فتبارك الله رب العالمين هو الحي هو الحي هو الحي لا إله إلا هو فادعوه مخلصين له الدين ما شاء الله ذلكم الله ربكم فتبارك الله رب العالمين هو الحي لا إله إلا هو فادعوه مخلصين له الدين الحمد لله رب العالمين الله أكبر بسم الله
اقرأ باسم ربك الذي خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم اقرأ باسم ربك الذي خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم صدق الله العظيم.